شوف باه يسقسيك، انت البارح وين كنت؟ كنت نصلي في التراويح. اوه صحا، هذه التراويح صليتها في الحلال ولا في الحرام؟ شغلة. لا زعما قلت لك مع من صليت التراويح؟ صليتها في الجامع مع المصلين. بصح ما فهمتش با راك تسقسي فيهم. لا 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 لا، مكان والو، انا غير بغيت نسقسيك زعما بلي البارح امك زفت اختك تصلي التراويح، هي قلت بالك تلاقيت معاها ولا شي حاجه. شكيها لا لا، انتوما شكون قالكم خلوها تخرج برا؟ بالك تلاقيت مع واحد برا، بالك تلاقيت واحد تيراميسو. لا لا، ما هكا سقسوني انا. او با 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 با، راك تعرف انا هذه هي الهضره اللي كنت نحوس عليها، راك هذه هي، راك فاهمني. شوف غادي نسقسيك، البارح في الليل وين كنت ومع من كنت؟ شوف بويا، صليت التراويح في الجامع مع مصلين. بصح ما فهمتش على قد تسقسي فيا، ما فهمتش شو كاين. لا يمكن والو، ما كان والو، غير بغيت نفكرك بواحد اللقطه صرات البارح. بس البارح مين انت لعبت رايح تتوضا، رسلت لك message هذيك الزرزوميه اللي راك معاها، قلت لك انا قلت لهم راني حنصلي التراويح خوف نتلاقوا برا، وانت البارح رحت تجري كي الكود. واه شوف حتى اختك ما بغيتش عليها، وبنات الناس قاعد تخشش معاهم في الظلمه. شوف اليوم المصاده غادي تحمر.